الله يديم افراحكم يا النشامى، والله يثبتكم على الحق والدين، يا المخلصين الطيبين الكرامة يا الصادقين النادرين الوفيين. لكم مواقف نادرات عظامة، وتاريخكم وافعالكم بالميادين، صنتوا حدود دياركم بالتمام، وصرتوا لها سيوف تصد المعادين. اصل وفصل منت مغزات يتامى، انتم من التقوى بنوك ثريين، كسبت والعليه واخذت وسامه، هذا الصحيح اللي عليها البراهين، من عهد من اسس وحط النظام على العاشمي عبد الله الفذ ابو حسين. المملكه دار الكرامه الحشامه، وملوكها راس الدهات السلاطين، سوى لها قدر سبير ومغام، واليوم هي نجمة عيون الملايين. وعبد الله الثاني عدو الظلام، ليث بنا ونافس كبار البلادين، سفنة تقدم سيرة للعمامة، وتحركت بأفكار طلز الحجاجين، الهاشمي سيف يقص العظام، يقطع نصيب اللي على الدار غازين، وعلي منه شبل بعيد المرامة، حر على الطولات رفع الجناحين، وعلي منه شبل بعيد المرامة، حر على الطولات رفع الجناحين، فيها الذكى وفيها التواضع تسامى، وفيها الحمية واحتضان المساكين. هذه هي الأردن بلاد النشامة، الله يجنبها عيون الحسودين.